ناعمة عبابسة جات فرحانة بزاف كي قلنا لها رايحة تجي تخير معانا اللبسة للدراري، و insist ات انها هي تخلص بدراهمها اللبسة اللي خيرناها. Bien. السلام عليكم، bonsoir. صحاب رمضانكم، واش راكم؟ نبداو بالبنات. Petite fille, c'est شوف قدك ناعمة. Ah oui. صح. Joli. Les garçons سخانة، خذي لهم des shorts et des chemisiers. ها؟ Prends لك. 12 ans يعيطوا تاني. De toute façon, à tout âge, s'ils sont nombreux les enfants. Même ça, c'est joli. Écoute, laisse-moi payer. Non. Voilà, laisse-moi payer. Hein? ناعمة هي اللي حبت تتخلص. Hein, sérieux. لا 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 لا، شوفوا بلي ناعمة tellement تحب الدراري، هي اللي حبت تخلص لهم الحوايج اللي خيرتها. معليش، نجيب لهم des petits cadeaux en parallèle. نهار العيد نجيب لهم، on va compléter avec des bonbons. قلبك حوايج. Oui, bien sûr. نحب كاع الدراري، les enfants, j'adore. واش رايك في هذا المبادرة اللي دارتها قالت؟ يعطيكم الصحة، vraiment حاجة بزاف بزاف مليحة. إن شاء الله، إن شاء الله في كل المناسبات، ماشي غير في عيد الطفولة، خصوصا هاد العشر الأواخر الواحد يدير الخير في الماء. Moi, je pense aux accessoires, oui. On prend des accessoires. C'est belle tenue, شابين. يعطيكم الصحة والله، vous avez de belles choses. يشهوك باش تجيبوا دراري. Ouais. يشهوك باش تجيبوا دراري. Merci، يعطيكم الصحة. بعد نديرو كل واحد la tenue تاعو باش تمديهم لهم تلبسي. Ouais, bien sûr. والله magnifique l'accueil، يعطيكم الصحة. سلامة. Merci، سلامة. سلامة صحة بالصحة. شحال يغلقوا على بالك. Exact. هاي يا يونس ورا. وش هذا؟ شو شحال شباب هاد الصباط، regarde. شتو ما شفتوش، très très beau. بدلو. اه بدليه، il est très beau. هذاك تاع اوه شحال شباب. 3 ايام على خطر هذا. Magnifique. ولا مدام صحة ولا. Merci، بسلامة. Au revoir. صحة فطوركم انتم. بسلامة. مدام، برك كيفاش on peut نسينا ما تزيدش تصونيكم هي تاع ما عندكم ياك bon. Oui. ما لحقش l'antivol. كاين الصباط تما، كاين الصباط كاين. صوني صباط. صوني. حبيت نقرا راشد. Vous payez maintenant ou après? C'est bon. Ah, d'accord, oui. هذا ما هذا ما خيرناش. Non, non, on n'a pas choisi ça. Non، بعد ما بديناش هاد l'âge, non. لا même pas ما ديناش les sachets منا. Ben, ديها، نحي الاسم وديها، c'est tout. هذا مدام. Ben, ديه. Puisque sont là deux. Hein? مش تصدقوني يا اخي، انتم راكم تصدقوا. لا لا، ما ديتش انا، ما j'ai choisi قدام. كيفاش ال sachet عندك؟ ما ديناش même pas les sachets من هنا. كان عندك sachet. لا لا، les sachets ديناهم من هنايا. Opération قاطع يعني. نعم من يدك. إيه، كي دينا لا، c'est vrai، كي دينا la robe كان فيه لنا sachet. معليش نحيهم ولا ما نحيهم لا فهمت. نشريو قيس ما على باليش شحال هو ال problème راه في هذاك اللي كاع هذوك يقولوا هذوك. ما عليك انا نهمكم روحي. شغل normal نشوف مع ال gérant. نايمة. ورا ال gérant، ورا هي. نايمة. ورا هي. La caméra. مدام. راني خدام انا، كنت ال gérant هو يجي يدبر راسو، انا ما على باليش. خلاص انا تلاقي. راني لا في الغاشي ولا والو، هو يجي يدير خدمته، لا غالب ما خلاص معليش، غلطنا غلطنا، ديناهم، on les a volés يا سيدي، نخلصوهم، كنت تقولي. مدام، على بالك la loi تاعنا وشنو؟ oui. fois 10 تخلصي. واش نخلص؟ les articles اللي صبناهم في ال sachet تاعك تخلصيهم fois 10. بصح علاش؟ بصح سمحي لي madame، on est deux clientes وعايشين عساس ونسرقوا في العشر الاواخر، يعني واحد كيسرق سرقتونا. انا défendeur madame، ماشي ماناش حساسين. où est le problème؟ دخلتوا عندنا شغل couvert عندنا، صافي قلنا لكم واش لازم، عطيناكم les points. في حياتنا ما سرقناش هذه، je la connais, c'est pas une voleuse, on vole pas, on est là pour un truc. بين انا عارفه برك. ما على باليش. يا خويا ما خيرناهمش même pas. مدام، تسمى جا وحدهم هكذا مادام دخلوا في ال sachet. On les paye fois 10. Eh ben on les paye, moi je les paye fois 10, c'est tout. Voilà le problème. تسمى في غاشي بهدلتونا. مدام، بصح باللي هذه الهضرة تاع الساسين. اسمح لي، pardon pardon. ما على باليش وشنو. انا قلت لك. on est responsable. داروا émission هكذا. لا لا. انا كي ولا قلت لك عساس. لا لا، انا لقيت les en plus تي معروفة زعما. والله العظيم غير ضحكتوني، ديال الصح ضحكتوني. ماشي نضحك فيك مدام. يعني انا جيت نسرق، اسمح لي pardon، يعني العشر الاواخر، اسمح لي، العشر الاواخر مدام. حنا نديروا في الخير ولا نسرقوا في الواحد؟ على حسابك انت، دوكا اللي يجي يسرق نحكموه، قلنا نخلصوا يخلص. بصح علاش راك تبادل فينا هكذا؟ On est quand même des gens. انت عندك les antivols، هاو يدبر راسو، هو يشوف وش هو. ندوهم، معليش. On est venu, tu as dit c'est un truc خيري. C'est même pas. احسبوا fois 10, laisse-moi, je le paye, c'est tout. fois 10 هكا القانون تاعنا هكا. وما تديهمش. fois 10 راني. وما تديهمش، mais بصح. معليش، بالعقل بالعقل. تديهمش madame، fois 10 ما تديهم. بالعقل هذا، بالعقل. صح، اسمح لي، on les paye، اسمح لي، on les paye fois 100، وعلاش تبادلوا فينا هكذا؟ لا، on n'est pas des voleurs. يخلصوا بهم. اسمح لي، ما شفتوش انا، والله العظيم ما سرقت. لا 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 لا. في حياتي نسرق، في حياتي ما سرقتش، لو كان نموت بالشر quand même c'est صباطي. ليش كيفاش تبادل فينا؟ ممكن نعيمه مدام. نسرق هذه راح نلبسها دوك انايا ها. مدام، ممكن نعيمه، ممكن نعيمه، ممكن نعيمه. هاي خرجت ولات ما صونات، عاود دخلت خرجت صونات. لا لا، حتى قادر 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 وليدي. مدام، راني قادر، راني نهضر معاك يقول لك نعيمه. انا je te dis, je t'emmène chez les grossistes, les importateurs، تشريهم يعطيهم ال cadeau وسامو. لو كان عطى، اسمح لي، لو كان عطى ربي رانا في العشر الاواخر هادي نروح لمسنا. معليش، بالعقل، انا انا ما سرقتش، والله قسما عظما لو كان نموت بالجر ما نسرقش يا ناس. كيفاش جا في ال sachet؟ شحال قلتي لي؟ ما على باليش. هادو دينا شحال من حاجة نسرقوا هادو. اذا نقول لك حاجه، انت لقيت ما انت اللي سرقتهم، دوك نشتكي بك، روح جيب لي la police، انت اللي سرقت. Non, il faut appeler moi. Bon, ah bon. أنا اللي سرقت. روحوا جيبوا لي la police دوكا، حبيت ندخل اليوم نبات في ال cellule، c'est bon، تبادل اللي راني فيها، اليوم نبات في ال cellule، روحوا جيبوا لي la police. كيفاش؟ on est deux clientes، شحال من عسان نجي نشري نسرق انا؟ j'ai pas tricot. يرحم بابا، ماناش عساسين، رانا des vendeurs هنا. وكان كاين diamant ما نسرقش. وكان كاين diamant ما نسرقش. vendeurs ماشي عساسين. صونا وصونا، vous les avez. صونا وصونا ولقيناهم ب les antivols trois articles. بدلتوا والله العظيم بدلتونا. راهي مهبوله، مع الاول ما صونات وبعد كي عاود. كيفاش راكم بيت كان فارغ الحانوت يخليني نساوني في اغديس، ما نقدرش ندير حاجة اللي ماشي تاعي، رديتني ما جيتش من الجنة، قلت لكم الجنة. تدي sachet. اللهم من يهدينا ويهديكم. كيفاش انا مدام؟ الناس كاع ما تسرقش. وكيف فنانة وكيف فنانه، تسمى n'importe في الاواخر. يا ودي احنا العام كله كامل 10 الاواخر وكل يوم نديروا الخير، ما نسرقش انايا، انا في حياتي ما سرق، انا جاوني نسا خدموا عندي سرقوا لي بالجمال، نسرق انا. كيفاش جاو في ال sachet؟ لا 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 لا، نندب ولا انا ضربان. ما تديهمش، ما تديهمش. اكيد طلع لك. طلع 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 لها. عليا. ما تدوهمش 5 سنين، ما تدوهمش. لا لا لا، روح جيب لي la loi، روح جيب لي. انا هادي حنا درناها دوكا، سرقتي خلصي. سرقتونا وسبيتونا وما خليتوناش وجينا نشكروا في الحال ديالكم وانت ما خديتش رايي، قلت لك نروحوا لعند l'importateur يعطيهم لك باطل، الناس شبعانين. بيناش مادام، ما وصلناش باش نسبوا. L'importateur يعطيهم لك باطل، جيتي تقضي عندنا. نقول لك حاجه. وعلاش جيتي تقضي عندنا؟ هذوك اسنا اسنا، اسمح لي، parce que ما حبيتش ولا ما حبيتش. نقول لك حاجه، نقدر نخلصهم لو كان ما بهدلتونيش، نخلصهم ونزيد عليهم، بصح والله ما تشوفوا فرق. روح جيب la police. لا لا، انا ما كنتش خارج. اقسم بالله ما تخرج منها. ما تخرجيش، صح مادام. والله ما تخرج، نفطروا هنايا كاع، نفطروا هنايا. 6 ملايين. On s'en fout. 6 ملايين. علاش بالك؟ دوك نقول لك 6 ملايين وشنو، استغفر الله يا ربي، ما تكفروناش، استغفر الله، رانا 6 ملايين تاع شنو ديك 6 مليون؟ كيفاش نقول لك حاجه، تحبوا تفطروا هنا؟ انا عندي un anneau gastrique، تفرغوا فيكم ما تاكلوش. دوك نربع معاكم، نقعد هنا معاكم، هذا ما كان. ما تجيبليش. نعيمة ما فهمت والو كي قالوا لها سرقتي، وبدات تحوس على طريقة تخرج منها من هاد التبهديلة، surtout قدام الناس. عطيني نحبط كي تفريح. ما نخلصكش، انا اللي سرقت ولا حابة la police. اليوم نقعد هنا. يقعد غير نضحك. الحمد لله، بصح ماشي سراقين. Bien sûr، كيما مليح. انا on est pas des voleurs، بصح اليوم شقت لي سرقت. يا خويا بهدلتونا قدامنا، ça va؟ والله غير فرحتونا. شويه زعما journaliste نسرقو. شو الوقت تاعنا؟ Normalement كان راني في الدار، انا راح نفطر مادام، رجلينا خلينا نروحوا نفطر. كيفاش نريكلي؟ 6 ملايين، نعطيك 6 ملايين على هذا الشيفون هذايا. مادام معلوم. ماشي الشيفون هذا، لا لا، كان gentiment، اسمح لي، كان gentiment ايه. دوك كنت تقولي عندكم des belles choses، des belles choses. Mais des belles choses لا با داك، كان يشوفكم patron يحوسكم كامله. اه oui، لو كان جيت انا على patron الكفار تروح. خدمتي مادام. لا، انت تروح تبيع خبز طاجين، انت تروح تبيع بغرير، راك تسمعي، وانت تروحي لكاش بيتزا تسرقي، سمحي لي، كل لا لا، شيخ البلاد خويا. انت شيخ لا. شيخ البلاد يسرق، يسرق الشيفونه كيما هذه، الشيفونه كيما هذه. انا قرر نخدم خدمه. لا لا، ما نغنيش في القهوة بنتي، ان شاء الله نغني لك في عرسك ان شاء الله. لا mais vous n'êtes pas digne. السيد كاري des millions في، اسمحي لي، كاري في اسبرينو un truc magasin عندك ارديس، حركتوا له الحانوت، allez va va va. هذا هو la loi، على حتك على مادام، ما تخرجيش. الله يسامحكم. لا لا لا، نخرج، نخرج احسن، والله غير نخرج. لا لا، تخرج ما ما تخرجيش، تدفعيها معاهم باش تخرجي، ما تخرجيش، تسمعوها. مادام ما تخلصيش، والله ما تخرجي، مانيش نقصر معاكم، مانيش نضحك معاكم. نخلصكم انتوما باش تقسموهم بيناتكم. بسلامه، ميرسي. انا كنت نقول لك هكذاك جيتي en mèche. Merci merci، صح اخويا صح. جيبوا لنا l'agent ولا شكون اللي Les agents راحوا ديالهم. ايوا كاع حنا. ما لا قعدوا، يلا ferme اخر، bon خلوها هي تخرج وانا خليني هنايا. بصح vous allez regretter ها تخليني وحدي هنايا، حرام عليكم. الراح تقعدي وحدك. بصح انتوما لازم كاع تفيراو، قلت لك. فيريني حوزيني. لا لا، parce que ال patron درتو له، شوف، درتو له ضربه كبيرة parce que vous avez perdu des clients. جيبي لي patron. Vous avez perdu des bons clients. Clients تاعنا. ايوا انا حرقوكم. لا، نقول لك حاجه. شحال تجاب 60 حاجه؟ فيها 50 مليون حنا. واش حبيتي بعدا تدي بيجامه اللي راهي طالع عليهم. نخليهم خلصهم، والله ما يشوفوا الدور تاعهم ها. عايرينا مدام. شنو؟ اسمحي لي، اسمحي لي، pardon. اساسي قلت لنا. لا لا لا، دوك لا لا، شوفي، ماشي عيب ال service. 100. Service، اسمع اسمع، انا j'avais 18 ans، كنت كلب بيار، كنت نطيب في ال restaurant تاعنا في فرنسا، وكنت serveuse وخدمت ال ménage، c'est bon. صح، عمري ما سرقت، عمري ما سرقت، jamais والو. ها انت اللي سرقت. مانيش انا اللي سرقتي، اللي سرقتي خرجتي. يا انسان اللي حسيتني بالحق. خرجتي la première fois. سرقت، هنينا هنينا. نقليوها مدام، يعطيك الصحة، سمحيني. جوز عطيني الصحة، الصحة جاتني، طلع لي الجبات، عطيني، قولي لي صحة فطورك. معليش، هذا ال patron. ايه c'est le patron. هادو تاع caméra cachée. ما c'est pas grave. سبحان لا لا مش فيها y a pas de sous-métier. قلت لك انا نخدم dans un خا vraiment عيطوها لي. ما هذا ندير. لا لا مازال لا عندكم des très belles choses، بصح حنا ربيتوني شويه، mais c'est pas grave. C'est pas mais serveuse dans une pizzeria ماشي عيب، بغري ماشي عيب، تبيع خبز طاجين ماشي عيب، المهم ما تسرقش. هكذا يا زيد. اسمع. هكذا مازالك تبي شي انت هذه التبعة هذه. حوايج علاش واش صرا؟ سرقوني. هكذا هي التبعة ديالي. شوفي بطاقة الرخص الدولية ديالي انا. mais اصلا اذا l'histoire شكون حوايج تمدوني من هذا العيد وما تمدوش؟ سكن très bien. يلا لا لا وليدي انا اسمحوا لي parce que شوف اسمح لي هذه نقولها parce que ما سبيتش. اللي يبيع خبز طاجين نتحيلو، اللي يسربي dans une pizzeria نتحيلو، اللي يبيع البغرير نتحيلو، اللي يضرب ديون الانسان يضرب نتحيلهم، اللي يسرقنا. زهيدة هذه ماشي زدنا حكمنا زدنا وخدنا. صحة رمضانكم، صحة فطوركم. رانا في العشر الأواخر، المفروض يعني على العام ندير مبادرات كيما هادو، واللي عنده يفكر على اللي ما عندوش، اللي عنده شوية يقسم مع اللي ما عندوش، وبالك تسرقوها. eh oui في la fin نعيمة عبابسة بينت باللي هي فحلة وشاوية تاع الصح.